يا صباح الخير يا صبايا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. بدي اشكر كل يلي عم بيعلقوا عندي وكل يلي عم يكتبوا لي تعليقات حلوة مثلكم. يلا على صيدا معي. هلا شايفين البحر؟ بين البحر، بين. طريق الساحل كلها مطبات، مطب ورا مطب. بس الساحل احلى كرمال نشوف البحر، مش على الاستراد فوق. هيك هيداك الصياد شايفينه، هيدي هي صيدا يلي قدامي، هيدي بينت شوي، هيدي الاولي وقدام الاولي صيدا. وما بعرف اذا عم صور لانه الدنيا شمس. هيدا هوتيل هون، هيدا هون الي، ايه هون، هون هون بنتي عملت شعرها صالون الي. هيدي مسبح لاجوافا، مرة صورت لكم منه. مسبح حمزة المفضل. الو حمزة، هيدا مسبحك. وهيدي صيدا بلشت تبين، صيدا صيدا. شايفين يا صبايا صيدا شو حلو. بعد صيدا ما في مدينة. يا عيني يا عيني يا صيدا. هيدا وهيدا هافانا بيتش لتاني مسبح، مسبح كمان. نحن رحنا لاجوافا ما هيك؟ ايه على لاجوافا ومرة لهون. الله يرحمك يا زكفرد. هيدي البناية اللي عمروها ما كملوها، والله حلوة، ليه ما كملوها؟ تفصيلها حلو بس صار لها سنين مش مكملة، ما بعرف ليه. هيدي الرميلة يا صبايا ما شاء الله الوردات، أنا من عشاق الورد، زرعت منهم بس طلعت اللي زرعتها أنا مش من هيدا فصيل نفسه، بس فصيل تاني. والله هلا إذا مرقتي على الورد يا رنا بدنا نوقف عند الورد. بلدية رميلي، نحن هلا برميلي. رميلي أنا كنت حابة زمان أسكن برميلي وما سكنت. رميلي هيدا الهوتيل رميلي، مرة قعدنا هون نحن وسارة. ايه لهون. شوفي سارة التليفون كان طار، والله كان طار التليفون يا بنات، وما بقى شفتوني، اكيد رح ترتاحوا مني ساعتها. كان طار التليفون على هون علمان. وهيدي الاولي، هيدا مطعم جود هون، شايفين مطعم جود؟ عم دلكم عشان يلي بحبك. وهونيك النابلسي، هيدي حلويات مطعم جود، هيدا مطعم وحلويات، وهيدي جندولين يعني بيت جود، هني من بيت جويدي وسموا المطعم حلويات ومطعم بنفس الوقت. حلوياتهم صراحة طيبة. وهيدي مشاوي النابلسي على الأولي، نهر الأولي صيدا. نحن هلا على مدخل صيدا بس رح سكر كرمال الجيش. وهيدا مدخل صيدا، فيه وين القارمة؟ ليكو هول شو بيقولوا لهم؟ العاب العاب. ارجع شوي، قلت لك انا جرب. شايفين هون زمان قبل الحرب كان في على ايام انا شايفته، يمكن هو مش شايف. شوفوا هيدي، شوفوا هون شو حلو. اول صيدا هيدي هون على القدس، ليكوا قد ايه بتبعد عن صيدا. شايفين؟ قلعة صيدا. هلا راح فرجيكم. خليكي دقيقة، إيه، اضربي اشارتك. شايفين هيدا البيت هيك الأثري؟ هيدا كان مدرسة، مدرستي. هيدا park، فينا نفوت من هون على ال park، على الثاني park، في مليون park. شايفين هيدا ال park تبع ساحة النجمة؟ نحن هلا على ساحة النجمة. شفتوها هيدي البناية؟ أكيد بتشوفوها بالأخبار. فيك تفوتي من هونيك والله يفتحوا الباب، لا شو ولا دستور. ال park يلي هناك. Jetzt geht dann richtig Spaß mit Ramsey. لا يلا يا عمي كمل او خلص. يا خيرو بس تبعكم. لهون ولا لهون؟ وين؟ هون هون بدنا ندفع park. معي انا مصاري اللبناني حدا معه يا صبايا؟ هيدا ابو تليفونين. هيدا ال park يا صبايا، شايفين هون park لبنان؟ شايفين هون بتدفعوا هون ال park. 60 في 100. شكرا، شكرا يا حاج. Weiter? خلص weiter. شكرا. دوري بقى على صفي انت على ذوقك. شايفين هالبيت الاثري؟ يا ريتني هون ساكنه. ماما نفسي انا بحب. لا ما في شيء تحت شجره، ليكي قاطعينهم الشجرات عشان هون. هون وين العلم الفلسطيني؟ اليوم حفلات فلسطين. الله يا فلسطين. ليكو ليكو الفلسطين. ليه ما صففتينا حد علم فلسطين؟ رجع؟ لا ما ترجع، داخلك ما صدقنا على الله. رنا بنتي صارت تقول اهلين يا حاج، هيداك بحبني الحاج لاني بعطيه. رنا صفينا السيارة هون، وهلا ما شاء الله شايفين الشمس. بين نانسي عجرم صايرة تعمل برسيل دعاية. ليك ليك ليك، يلا مش نانسي عجرم هيدي؟ ايه صح، صايرة تعمل برسيل خطيرتي يعني. يلا يا صبايا، هلا نحن هون سوق صيدا، بدنا نبلشوا انه هو المفروض نبلش من هونيك، بس بنبلش من هون. تعالوا، هيدا علم فلسطين لأهل فلسطين. هلو هلو، عاشت فلسطين. مرحبا حاجة. عليها لا. فهيدا أول سوق صيدا يا صبايا. هيدي هونيك ساحة النجمة، وهيدي أعتق بناية بصيدا، ما بعرف قد ايه عمرها. وهيدي صيدا. شوفوا شو حلو شو حلو هالسوق. شوفوا العالم لانجري كيلاني. شوفوا هالبنايات شو قديمة وحلوة، شايفينها؟ هذه هي. يلا هيدي بدك إذا بدك. شوفوا الصبايا، شوفوا هالطقم العريس هالحلو هيدا ما شاء الله. وهيدا هالفساتين. نحن هون بصيدا، شوفوا شو حلو صيدا. الله الله. هيدي الشراشف $18، شايفينها؟ بألمانيا أكيد 40، بألمانيا 40 هيدا يا صبايا. شوفوا الأطفال هون الحلوين يا صبية. هيدا مفرش. شوفوا هون، هيدا مش ذهب، هيدا اكسسوار صبايا. هيدي الجزدين. هلا ما بعرف اذا لك هيدا كثير حلو. شايفين شو حلو صبايا، حتى لونه هيك مثل لون الكمون. هاي الاطواق يا عيني. شايفيني انا لابسه ابيض. طالعه انا بالكاميرا صح؟ انا هلا رايحين نتروق بصيدا. شوفي واحد اهبل بدي يصوره. ما شاء الله. هيدا رنا ليكي هول الثياب لوائل نشتريهم، كثير حلوين. بس وائل ما بحب العجقه بالكنزه، بحب ساده. بحب ساده، بس البنطلون حلو. شوفي يا صبايا حلوين كثير. حمزه بحب هيك. ايه حمزه، حمزه كثير بحب هيك. حمزه بحب صح. ليك الطقم شو حلو، بجنن الطقم كثير كثير class عن جد. هيدا المحل كثير wow. انا بحب هيك sport، لا جرافي ولا هيدي البيبيون طالع مثل الجرسون. شوفوا هيدا الزلمه.